السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم من قناة فورماجو. خطر في بالكم في يوم من الأيام أنكم تاكلوا جبنة زرقاء أو معفنة؟ طيب سمعتوا عن هيك أنواع من الجبنة؟ اليوم راح نتعرف مع بعض على نوع من أنواع الجبنة الزرقاء وهو جبنة روكفور. خليكم معنا. بيرجع تسمية جبنة روكفور لبلدة روكفور سورسوليزو في قلب مدينة الأفيرو جنوب فرنسا. وبحسب الأسطورة فإنه اكتشاف جبنة روكفور بيرجع لشاب كان بيتناول طعامه الخبز وجبنة النعاج، وبهاي الأثناء شاف بنت جميلة من بعيد. وقتها ترك وجبته في كهف قريب وركض لمقابلتها، ورجع بعد عدة شهور وجد أنه تكونت عليها البكتيريا. في 4 يونيو عام 1411 ميلادي منح تشارلز السادس احتكار إنضاج الجبن لأهالي بلدة روكفور سورسوليزون. في عام 1961 ميلادي قضى حكم في المحكمة الابتدائية في مدينة ميلو أنه على الرغم من أنه يمكن اتباع طريقة تصنيع جبنة الروكفور عبر جنوب فرنسا، إلا أنه لن يسمح بحمل اسم روكفور إلا للأجبان اللي حدث إنضاجها في الكهوف الطبيعية في مونت كومبلو في روكفور سورسوليزو. بينص قانون الاتحاد الأوروبي على أنه تلك الجبنة القديمة المعتقة في كهوف كومبلو الطبيعية في مناطق روكفور سورسوليزو قد تحمل اسم روكفور لأنه مؤشر جغرافي معترف به أو لديه تسمية محمية للمنشأ. لإعطاء روكفور طابعها المميز بيتم إضافة بكتيريا البنسيليوم روكفورتي، وهو اللي بيساعد على تكوين التجاويف الصغيرة زرقاء اللون وإعطائها الطعم القوي اللاذع. تم العثور على بكتيريا البنسيليوم روكفورتي في تربة كهوف كومبلو، وكان صانعي الجبنة قديما بيستخرجوه عن طريق ترك الخبز لمدة بتتراوح بين 6 إلى 8 أسابيع حتى يستهلك العفن، وبيتم تجفيفه لاحقا وطحنه. وبأيامنا الحالية ممكن زراعة هذا النوع من البكتيريا في المختبر. عشان نحصل على قالب جبنة روكفور بوزن 3 كيلوغرام بنحتاج ل 14 لتر حليب. تتصنع جبنة روكفور من حليب غنم فقط ومن فصيلة معينة اسمها سلالة لاكون، اللي بتتواجد في أماكن محددة في 100 كيلو متر حوالين روكفور، وهي أفيرون، تارن، إيرون، غارد ولوزير. هاي ال5 مقاطعات اللي بتنتج حليب من سلالة لاكون. ترعى قطعان سلالة لاكون في المراعي الخضراء لإنتاج الحليب المستخدم في صناعة جبنة روكفور. بيتم حلب الأغنام مرتين في اليوم خلال الفترة من بداية ديسمبر إلى نهاية يونيو. بعد الحلب بتروح عينات من الحليب للمختبر عشان يتم فحصها بانتظام. بيتم نقل الحليب مباشرة لخزانات كبيرة وبتنضاف له المنفعة اللي بتسبب التخثر وبتساعد على تحويل الحليب لجبنة. بينضاف البنسيليوم روكفورتي اللي بيعطي الجبنة تجاويفها الصغيرة زرقاء اللون. بعد عدة ساعات بيتم تقطيع الجبنة لقطع صغيرة، بيتم خلط المكعبات لفصل حبات الخثارة المستخدمة في صناعة الجبنة. بيتم صب حبات خثارة الجبنة في قوالب دائرية اللي بتعطيه شكل عجلة. تنقلب العجلات لتتصافى من الماء لمدة يومين. تتملح عجلات الجبنة باستخدام الملح الجاف، وبيتم وضع جرعات الملح على جميع جوانب قالب الجبنة.
بعد التمليح بيتم وخز العجلات لمساعدة البنسيليوم ريكفورتي على التطوير. بعد ما تنتهي عملية صناعة الجبنة بيجي دور الإنضاج أو التعطيق. بيتم إنضاج جبنة روكفور في كهوف طبيعية، وهي كهوف جبل كومبلو المطل على روكفور سورسوليزو، وهي صخرة انهارت قبل 1,000,000 سنة ونتج عن الانهيار ثغرات كبيرة في الأرض اللي نتج عنها أقبية أو غرف صغيرة. في الماضي كان المزارعين بيحتفظوا بطعامهم بهاي الأقبية بسبب برودتها. في القرن ال19 تم تحويل هاي الأقبية لأقبية ضخمة درجة الحرارة والرطوبة فيها ما بتتغير، وبيرجع الفضل لأنفاق صخرية بتمتد على مئات الكيلومترات وبتسمح بدخول الهواء من الخارج. وهاي التهوية الطبيعية بتسمح بالحفاظ على درجة الحرارة ما بين 10 إلى 11 درجة مئوية طوال العام، مع الحفاظ على نسبة رطوبة 98%. تتجاوز مساحة الأقبية 40,000 متر مربع، وبتنتج حوالي 113,000 طن من الروكفور سنوياً. بيتم فحص الجبنة بانتظام، وبعد 3 أسابيع من الممكن تقييم حيوية البنسيليوم روكفوري والتقليل من سرعة نمو البكتيريا عن طريق إضافة غلاف وقائي. بتكون الجبنة بهاي المرحلة بحاجة مزيد من الوقت يصل إلى 3 شهور على الأقل. تشمل الأكلات المحلية في مدينة الأفيرو والمدن اللي حولها بالعديد من الوصفات اللي بتعتمد على جبنة روكفور، مثل الباستا وصلصات اللحوم في الأطباق الرئيسية والفطائر والسلطات، ويمكن تناولها مع الفواكه. تحتوي جبنة روكفور على حبيبات من العفن الأزرق أو الأخضر، واللي بتتسمى بالبنسيليوم، اللي يعتبر نوع من أنواع المضادات الحيوية اللي بتحارب البكتيريا الضارة بالجسم. كما إنها بتحتوي على كميات قليلة من الدهون المشبعة والكوليسترول، وبتحتوي على نسبة عالية من فيتامينات A و B وكالسيوم وحديد وفوسفور. ولجبنة روكفور فوائد عديدة في المساعدة على منع الأمراض وحرق الدهون. بتمنى تكونوا استمتعتوا بفيديو اليوم، ما تنسوا تشوفوا الوصف وتستنوا فيديو الأسبوع الجاي وبنفس الموعد.